chers étudiants. J'espère que vous allez bien. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي ندويو فيه على لا ريغولاريزاسيون ديال لي برودوي اي دي شارج. وكيف ما كتعرفوا يعني في لي طرافو دانفونتير فجينيرالمون كتقراو ثلاثه ديال الطروس اسافوار لي زامورتيسمون لي بروفيزيون واخر درس اللي هو لا ريغولاريزاسيون ديال لي برودوي اي شارج. لو برينسيپ اي سامبل. عندنا في لا كونطابيليتي جينيرال في لي 7 برينسيپ كاين واحد لو برينسيپ ديال لا سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس. هاد لو برينسيپ اي سامبل il stipule qu'il se rattache à un exercice comptable que les charges et les produits le concernant. يعني اللي كيكونسيرنيو لينا هاد l'exercice comptable. يعني بطريقة أخرى les résultats comptables ديال l'entreprise كيتحسب à partir des produits moins charges اللي جاو عندنا ما بين le 11N et le 3112N. يعني خاص هاد لي برودوي اي شارج يكونوا طراو لينا هنايا. نتوما عارفين باللي العلاقه ديال ان ريزولطا كتساوي لنا برودوي موان شارج. دونك هاد الريزولطا كونطابل خصو يكون محسوب تو سامبلومون ا بارتير دي برودوي اي شارج اللي ترياليزاو ليا ما بين لو 11 و لو 3112N. الا لاحظتوا واحد القضيه شنو قلت؟ ما قلتش زعما لي برودوي اي شارج اللي تكونطابيليزاو ما بين لو 11N و 3112N. لا، قلت كو زعما لي ترياليزاو ليا زعما لي طراو. يعني vous devez différencier entre la date de comptabilisation et la date de réalisation. حنا اللي كتهمنا كتر يعني حنا اصلا هاد لي طرافو دانفونتير كنديروهم في الاخر ديال العام باش انه نخرجوا لي زيطات سانتيز ديالنا اللي هما بيلون سي بي سي اكسيتيرا، نخرجوهم ويكونوا كيرفليتيو ليا ليماج فيدال ديال لونتربريز في ديك الوقيته. داكشي علاش هنايا غادي نتبازا انايا على لا دات ديال الرياليزاسيون. يعني يقدر يكون عندي مثلا ان برودوي اللي تكونطابيليزا عندي مثلا هنا في هاد لا دات هادي، ولكن هو ما غادي يطرح حتى ل 1+1. داكشي علاش في هاد لو كا هذا غادي نشوفوا زعما شنو غادي نديرو. يعني مهم زعما اللي تعرفوا زعما لو برينسيپ سي كو الريزولطا كونطابل خصو يكون فيه لي برودوي اي لي شارج اللي كاينين في هاد لا دوغي هادي زعما اللي ترياليزاو اللي طراو، ماشي زعما غير تكونطابيليزاو او ما طراوش. دونك دابا غادي نبداو بلي شارج. و لي شارج كاين اول حاجه كاينين لي شارج ا payer. قالك ce sont des charges qui se rapportent à l'exercice N mais faute de pièces justificatives ils n'ont pas été comptabilisés. يعني في لي شارج ا payer هما دي شارج اللي كيكونسيرنيو ليا ان. يعني مثلا الا شفنا في هاد لو شيما هذا فهاد لي شارج هادو هما ترياليزاو هنا ولكن ما تكونطابيليزاو لي حتى ل 1+1. عاد باش غادي تكونطابيليزاو كاع ما تكونطابيليزاو هنا حيت ما وصلتناش مثلا واحد البياج جوستيفيكاتيف باش نكونطابيليزيو. حيت دابا غالبا الكونطابل اش كيدير حتى كتجي عنده مثلا لا بياج جوستيفيكاتيف داك النهار اللي جات فيه بياج جوستيفيكاتيف كيكونطابيليزي. فديك الحاجه طلعت لينا هنا في ان ولكن البياج جوستيفيكاتيف ما جاتنيش لهنايا جاتنا حتى ل 1+1. داكشي علاش هاد لو كا هذا كندويو على لي شارج ا بيي. يعني شنو خصني ندير؟ خصني هذيك لا شارج نكونستاتيها. جو دوا ديبيتي ان كونت دو شارج ديال كلاس 6 وغادي نكريديتي واحد من هاد لي كونت هادو. هاد لي كونت هادو هما اللي كتخدموا فيهم في لو كا ديال لي شارج ا بيي. نشوفوا دي زيكزامبل باش نفهموا. نشوفوا هاد ليكزامبل هذا باش نفهموا. قال لك en décembre 1 l'entreprise Ecoland a reçu une livraison de marchandises d'une valeur de 25 000 dirhams hors taxe, TVA de 20%, ou que la facture n'est pas encore reçue. Yani, اللي فهمنا de l'opération, c'est que en décembre, l'entreprise Ecoland, elle a reçu la livraison. يعني شرات السلعة ووصلات هذيك السلعة، يعني وصلاتها في ان. La valeur ديالها كانت 25000 dirhams au TVA de 20%. Mais la facture n'est pas encore reçue. Donc, le fait que la facture n'a pas été reçue,
هادشي كيعني ليا بلي ما غاديش تكونطابيليزا في ان، بلي غادي تكونطابيليزا حتى ان بلس ان. داكشي علاش اشنو كاين دابا حنايا لا شارج ال كونسيرن ان حيت الا ايتي روسو ياك امتى كانت روسو في ان، ولكن ما تكونطابيليزاش ليا حتى ان بلس ان. وهذا هو لو كا ديال لي شارج ا بي، c'est-à-dire que ce sont des charges qui normalement doivent être comptabilisées en n حيت رياليزاو ليا في n، ولكن faute de pièce justificative ما تكونطابيليزاوش. داكشي علاش غادي ندير هاد لي زوبيراسيون سويفونت. قلنا في لو كا ديال لي شارج ا بي كنديبيتيو كلاس دو شارج كنكريديتيو كلاس 4. اول حاجه بعدا غادي عندي المونطون اور تاكس اللي هو 25000 درهم، غادي نحسب التي في ديالو اللي هي 25000 درهم فوا 20% غادي تعطيني 5000، والتي تي سي هو 25000 بلس 5000 عطاني 30000. غادي نديبيتي achat de marchandises، achat de marchandises بلو مونطون اور تاكس بيان سور. غادي نديبيتي TVA récupérable بالمونطون ديال TVA اللي حسبت، وغادي نكريديتي fournisseur facture non parvenu، وغادي نكريديتي لو مونطون TTC. نشوفو لو دوزيام اكزومبل. قالك facture d'eau potable de décembre N estimée à 5000 dirhams، TVA 7% et payable en janvier 1+1. يعني الكونسوماسيون ديال لو بوطابل pour l'entreprise كان 5000 درهم بالنسبة لو موا دو ديسمبر، ولكن نتوما عارفين باللي باغ اكزومبل بحال يعني هاد الشركات ديال اللي كيفورنيو لك لو بوطابل الكتريسيتي ديما كيصيفطوا لك لا فاكتور ديكالي. يعني انا لا فاكتور وصلتني حتى جونفي 1+1، يعني غادي تكونطابيليزا ليا حتى جونفي 1+1 فوت دو بيس جوستيفيكاتيف، مي لا شارج ال كونسيرن ليكزارسيس ان. داكشي علاش عاوتاني هذا سي لو كا ديال لي شارج ا بي. عندي المونطون اور تاكس اللي هو 5000 درهم، TVA 7%، غادي نشد 5000 درهم فوا 7% غادي تعطيني 350. TTC هو 5000 بلس 350 غادي يعطيني 5350. غادي نديبيتي achat non stocké de matière et fourniture بلو مونطون اور تاكس، عاوتاني غادي نديبيتي TVA récupérable بالمونطون ديال TVA، وغادي نكريديتي ان كونت de la classe 4 avec le compte ديال fournisseur facture non parvenu. بالنسبة للتروازيام اكزومبل فقال لك بلي l'entreprise Ecoland n'a pas reçu la facture de transport du mois de décembre N d'un montant de 1750. دونك هنا كيف ما كتشوفوا بلي ما وصلتناش لا فاكتور ديال الترونسبور اللي طرا امتى، طرا في ديسمبر. فوت دو بياس جوستيفيكاتيف عاوتاني ما غاديش تكونطابيليزا ليا، ولكن راها ترياليزات ليا في ان، دونك هي كتراتاشا ليا ليكزارسيس ان. عندي لو مونطون اور تاكس اللي هو 1750، TVA ديال الترونسبور بيان سور سي 14%، دونك غادي نشد 1750 نضربها في 14% عطاتني 245، و 1750 زائد 245 غادي تعطيك لو مونطون تي تي سي اللي هو 1995. هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نديبيتي ترونسبور بالمونطون اور تاكس، غادي نديبيتي TVA ريكوبيرابل بالمونطون ديال لا TVA، وغادي نكريديتي فورنيسور فاكتور نون بارفونو بالمونطون تي تي سي. دونك باش نعاود نقول زعما هاد لي شارج ا بيي قلنا شنو هما. هو لو كا ديال فاش تكون عندك لا شارج ترياليزات في ان مي لا كونطابيليزاسيون ديالها غادي تكون حتى ان بلس ان. دابا غادي نشوفوا لو دوزيام كا اللي كاين في لي شارج اللي هو لي شارج كونستاتي دافونس. قال لك ce sont des charges enregistrées en N en raison de la présence de la pièce justificative alors qu'elle concerne un achat ou une prestation de service devant de l'exercice 1+1. هنا سي فاسيل، يعني العكس ديال داكشي اللي كنا شفنا في لي شارج ا بي. لي شارج كونستاتي دافونس هما زعما لو كا اللي تكون عندك لا كونطابيليزاسيون في ان مي لا رياليزاسيون في 1+1. جو ريبيت كو لا كونطابيليزاسيون هي امتى تكونطابيليزات، لا رياليزاسيون هي امتى ايفيكتيفمون طرات عندك ديك لا شارج ولا ديك لوبيراسيون. دونك هذا هو لو كا ديال لي شارج كونستاتي دافونس. في الكونطابيليزاسيون ديالهم
كنديبيتيو ديما charge constatée d'avance classe 3 وكنكريديتيو ان كونت دو charge ديال لا كلاس 6 يعني على حساب لوبيراسيون اللي انايا عندي. نشوفوا les exemples. قالك l'entreprise Ecoland a réglé par chèque bancaire le 1/9/N une prime d'assurance couvrant une période de 12 mois avec un montant de 12 000 dirhams. La prime d'assurance يعني دابا حنا خلصنا واحد لاسيرونس ديال عام، خلصناها في لو 1/9/N يعني كتكوفري ليا هاد الشهور هادو، كتكوفري ليا شهر 9 ان، شهر 10 ان، شهر 11 ان، شهر 12 ان، وغادي تكوفري ليا عاوتاني 8 شهور ديال 1+1 باش تكمل 12 موا. دونك الا لاحظتوا باللي هاد لا بريم داسيورونس اللي خلصت 12000 درهم راها ماشي كلها يعني كتكونسيرني ليا ليكزارسيس ان، عندي غير 4 شهور تاع ان، عندي غير شهر 9 ديال ان، 10 ديال ان، 11 ديال ان، 12 ديال ان. اما الشيء الاخر يعني من شهر 1 حتى شهر 8 1+1 هادو ما داخلينش ليا في ليكزارسيس ديالي ان. دونك هادو سون دي شارج كي اون تيتي كونستاتي دافونس، يعني هاديك 8 شهور تكونطابيليزات ليا في ان، مي راهاكش كونسيرني ليا من شهر 1 حتى شهر 8 ديال 1+1. داكشي علاش كتشوفوها نتوما في الكوليجي قالك لا بريم داسيورونس كونسيرن ليكزارسيس ان بور لا فراكسيون ديال 12000 في 4 على 12، يعني هاد 4000 هادي ديال ان وهاد 8000 هادي نورمالمون غادي تكون رياليزي امتى؟ غادي تكون رياليزي حتى 1+1. داكشي علاش هادي هي اللي غادي ندير في شارج كونستاتي دافونس. وفي لا كونطابيليزاسيون سي فاسيل، غادي نديبيتي شارج كونستاتي دافونس بالمونطون ديال 8000 درهم وغادي نكريديتي لوبيراسيون ولا الكونت ديال شارج ديال بريم داسيورونس ب 8000 درهم. بالنسبه ليكزامبل 2 قالك il reste en magasin les éléments non stockés suivants. عندك fourniture de bureau 1500 درهم، بوشي اوتياج 2000 درهم والكاربورون 3700 درهم. يعني دابا هادو شنو هما؟ هادو سون دي شارج اللي كانوا تشراو وتكونطابيليزاو ليا في ان، ولكن فاش جينا لو 31/12 لقينا باللي باقي ما استعملناش فورنيتور دو بيرو 1500 درهم ديالها، بوشي اوتياج 2000 والكاربورون 3700 درهم، هادو باقي ما استعملناهمش في ان. امتى غادي نستعملوهم؟ دونك غادي نستعملوهم في لاني بروشين. سيتادير كو فاش كونطابيليزيتهم هما دابا ولاو عندي كونطابيليزي في ان، ولكن يترياليزاو ليا حتى 1+1. داكشي علاش غادي ندير، غادي نديبيتي شارج كونستاتي دافونس بالمونطون ديال 7200 و 7200 شنو هو الطوطال ديال هاد الثلاثه هادو، وغادي نكريديتي اشا نون ستوكي دو ماتيير اي فورنيتور بلو ميم مونطون. و فوالا ان troisième exemple. قالك des marchandises ont été comptabilisées sur facture le 1/12/N alors qu'elles n'ont pas encore été reçues. دونك هنايا كتشوفوا باللي دابا كنا يعني شرينا دي مارشانديز وتكونطابيليزاو عندي، وصلاتني لا فاكتور وكونطابيليزيشن في لو 1/12/N و لا ليفريزون ولا لا ريسبسيون ما غادي تكون حتى ل 1+1. دونك هذا هو لو كانيش ديال كتكون عندك لا شارج كونطابيليزي مي نو اونكور رياليزي اللي هو ديال شارج كونستاتي دافونس. دونك اش غادي ندير؟ غادي نديبيتي 3/491 شارج كونستاتي دافونس وغادي نكريديتي باردون هنا اشا دو مارشانديز ماشي بريم داسيورونس، غادي نكريديتي اشا دو مارشانديز بالمونطون ديال 27000 درهم. دابا غادي ندوزو لي برودوي. بالنسبه لي برودوي ا ريسيفوار هو نفس لو برينسيپ ديال لي شارج ا بايي، c'est-à-dire que ce sont des produits qui ont été réalisés en N mais qui ont été comptabilisés حتى 1+1. دونك تشوفوا قال لك زعما être comptabilisés حتى 1+1 bien sûr faute de pièce justificative حيت ما وصلتنيش. وفي الكونطابيليزاسيون ديالهم شنو كنديروا؟ كنديبيتيو واحد من هاد لي كونط هادو وكنكريديتيو ان كونت دو برودوي يعني لا كلاس 7. نشوفوا ان اكزامبل. قالك en décembre 1 l'entreprise Ecoland a livré des marchandises d'une valeur de 36 000 dirhams hors taxe
TVA 20%, ou la facture ne sera adressée au client qu'en janvier 1+1. يعني دابا انا ليفريت للكليون ديالي des marchandises mais ما غادي نصيفط ليه الفاكتور حتى جانفي 1+1. دونك كتشوفوا هنايا باللي نيت هذا لو كا او لو برودوي كان ترياليزا ليا في ان مي لا كونطابيليزاسيون ما غادي ترياليزا ليا حتى ل 1+1. داكشي علاش هنايا كندويو على ستان برودوي ا ريسيفوار. عندي المونطون اوغ تاكس 36000 درهم. اها عندي التي في ا عندي 36000 درهم في 20% غادي تعطيني 7200. وعندي التي تي سي هو 36000 درهم زائد 7200 غادي تعطيني 43200. غادي نديبيتي كليون فاكتور ايطابليغ بالمونطون ديال 43200 وغادي نكريديتي فون دو مارشانديز بالمونطون اوغ تاكس و تي في ا فاكتوري بالمونطون ديال تي في ا. وبالنسبه لي برودوي كونستاتي دافونس قالك هادو سون دي برودوي enregistrés en N en raison de la présence de la pièce justificative. يعني كانت عندي البياس جوستيفيكاتيف و كونطابيليزيتهم في ان الوغ كو لو برودوي ما غادي ترياليزا ليا حتى ل 1+1. يعني كانت عندي لا كونطابيليزاسيون في ان رياليزاسيون في 1+1. داكشي علاش كندويو على برودوي كونستاتي دافونس. اشنو كنديرو كنديبيتيو ان كونت دو برودوي كلاس 7 و كنكريديتيو برودوي كونستاتي دافونس. ان اكزومبل قالك لونتربريز ايكولاند a enregistré en 20 décembre une facture de vente de marchandises ب 40000 درهم hors taxe. وقال لك au 31/12 les marchandises n'ont pas été livrées au client. يعني عندك هنايا que l'opération bien le produit هو normalement ديال 1+1 اي ترياليزا ليا حتى ل 1+1 مي كانت كونطابيليزا ليا في ان. داكشي علاش غادي نديبيتي فون دو مارشانديز كلاس 7 وغادي نكريديتي برودوي كونستاتي دافونس. دونك اون بريف باش نريزومي لو كور كامل يعني فاش تحط لك مثلا اون اوبيراسيون ديال الريغولاريزاسيون ديال لي برودوي اي شارج هذاك واحد لاستيوس ساهله هكا زعما دغيا تقدر تجاوب. اول حاجه غادي تسول راسك بعد ديك لوبيراسيون واش il s'agit d'un produit ou bien d'une charge. الا عرفتي راسك بعدا واش برودوي ولا شارج راك ديجا جاوبتي على 50%. يعني حيدتي واحد 50% ديال ليغور. سوبوزون كو قلنا صافي هادي مثلا شارج. دابا ملي كتشوفها شارج عندك جوج ديال لي زوبسيون ولا جوج ديال لي بوسيبيليتي. عندك لا بوسيبي ولا ليبوتيز 1 سي كو عندك يعني كتكون لا كونطابيليزاسيون في ان و الرياليزاسيون تاع 1+1. يعني هذه كتسمى اون شارج كونستاتي دافونس. واللي عندك هيبوتيز 2 كو لا رياليزاسيون طلعت في ان و لا كونطابيليزاسيون غادي تطلع ل 1+1. هذه شنو هي؟ هذه هي ليبوتيز ديال لي شارج ا بيي. اون فوا كتعرف دابا راسك فين مثلا قلنا دابا بلي عندنا اون شارج كونستاتي دافونس صافي سيفي زعما دو تروفي لي بون كونط و فوالا. فكيف ما قلت فرق مزيان ما بين لا دات دو كونطابيليزاسيون لا دات دو رياليزاسيون. فرق ما بين لي شارج و لي برودوي وما غادي يكون عندك حتى شي مشكل في هاد لي زوبيراسيون ديال الريغولاريزاسيون ديال لي برودوي اي شارج. جيسبر كو هاد لي فيديو هادو ديال الكونطابيليتي ديال لي طرافو دانفونتير لي درت كانوا ايجيل اي بون كوراج.